شوف كيما هذاك في 3 غريناردو، هذا ماشي 5000، هذا نبيعه انا ب 13 و70، هاي ماشي 5000. شوف ها لا معمر، ها la toute option، كلشي خياطة بالاحمر، كلشي فاهم، فيه la sono، l'attelage électrique، معمر، ماشي 5000. zéro يدير 14 و50، تجيبه zéro من لهيه يقام لك 13 و90، ب la licence بدراهمك بكل شيء، زعما mais توصل هنا 13 و90. 2022، هذا 2023 انت وزارك بالك كاع ما كاش. ها voilà، شوف l'attelage électrique، malle électrique وبكره ثانية و l'attelage électrique، شوف فيها قبله تاعها وكاع. ها voilà، هذا يدير 13 و70 ماشي 5000. zéro قلت لك 14 و50، 14 و40. وهذه ماشية 4000، دير 11 و60، 11 و60. les chiffres هادو ثاني الله غالب، les chiffres كبار شوية بصح معليش، عندك ما دير. هذه دير 11 و60، la toute option ثاني، la toute option. شوف هذه معمره، هذه شو يجي فيها ال cuir، jante تاع ال R هذه يبغوها ال cuir كاع، la sono، كل شيء، l'attelage électrique، يجي فيها كل شيء. هذه دير 11 و60، وال zéro دير 12 مليار و200. واه شوف زعما l'auto شابه، زعما ما حنا دراهمنا الله غالب. راك تشوف l'auto كي دايرة، l'auto ما كاع الناس تتمناها وكاع الناس. هذه هي. يبقى هادو، خاطر ما كاش غير هادو، كاين اللي يبغي يركب على حساب دراهمه. par exemple كيما هذه ايبيزا، هذا ماشية 73000 جديده، ما فيهاش الروتوش، 2019 صافيه. هذه دير 450، شوف و450. واه، وهذيك 2022 في ال nouveau، ها راهي ايبيزا، هاي هذه دير 645 صافية ثاني، بصح في ال nouveau بدلي لها صوالح من الداخل و zéro kilo. هذه 73، هذه zéro kilo. هذه هي. لو كان تدخل السيات هذه اللي رانا نقولوا حنايا 640 تولي دير 400، 390 لو كان تدخل السيات. هاو هذه تولي دير 290. تما هنا المسكين ما يركبش، هاو بين عدوها على 50 مليون. فيات ما على بالناش، قال لك الفيات، الفيات على حسب ما سمعنا الفيات قال لك راهي تدخل 2023. كاين الفيات 2023، كاين الفيات باذن الله تدخل. ما تهلكلكش السوق هذا؟ لا ماشي كيف كيف، ماشي la marque ماشي كيف كيف. الفيات ما غاديش تقتل لك الايبيزا وتقتل لك الجولف وتقتل بوحال. الفيات اللي قالها معاونه، قلت لك يد وحده ما تصفق. فيات وحدها ما غاديش تقتل لك، الفيات تقتل لك سيامبول. وهذا مول الماروتي اللي راه يقول 120 هذاك راح نقولها له هدر وغي بيع هذه هي تقتله. خاطر باش شريتها في ماروتي 120 نشري انا فيات 170 مليون، شحال تبقى لك؟ 50 مليون. تطبع على جارك يعطيها لك، معليش normal ولا مشكل، 50 مليون درهم. هذه هي. انا نمد رسالة لهادو اللي راه عندهم الماروتي والالتو وهادو الوطا، تشوفها 2009، 2012، 2013 يقول لك 120. هنا الا دخلت الفيات قلت لك غادي تولي تبيع فيها مع الماريويات ولا في فتيلاك ولا كاش اللي يديها، خاطر الفيات bien sûr. على نشري l'auto قديمة 2013 120، وكاينه فيات في عامها 2023 ب 170، ب 170. شنو ندير انا؟ نشري ب 170. هادوك يطيحوا، بصح الفيات ما تطيحلكش matériel غليظ، matériel الغليظ واللي في عامة par exemple Q3 2023، GTT 2023، ايبيزا 2023، فيات ما تطيحهاش. بصح لو كان يولوا مع الفيات الفولكس فاجن والاودي والمرسيدس والسيات، هنا السوق كاع يطيح في الجزائر ونولوا كيما كنا في 2015 و 2016 و 2014. الوطا كاينين، تعجبك couleur تبدل تمتم، مرتك سبحان الله مانيش عارف l'anniversaire تاعها تبدل لها l'ambiance، يولي l'ambiance. دروك ماش كاين l'ambiance.